السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة الجديد. في قناة الجديد اليوم جبنا لكم الجديد فيما يخص قناة عفوا بنك البركة، فيما يخص سيارة دوبلو الجديدة panoramique الجديدة، حيث بنك البركة أعلن بأنه باستطاعته تمويل من يريد شراء فيات دوبلو الجديدة أو أي سيارة تنتج أو تصنع هنا بالجزائر. تمويل السيارة فيه شروط الأهلية، من بينها السن لا يتجاوز 70 سنة عند دفع آخر قسط، مداخيل شهرية ثابتة ومنتظمة، 5 ملايين ابتداء من 5 ملايين وأكثر، أن تكون مرسمين مع أقدمية في العمل لا تقل عن 6 أشهر، يعني تكون مرسم وتكون خدمت أكثر من 6 أشهر. الفوائد المزايا اللي راح تربحها من هذه، أولا صيغة التمويل المرابحة، يعني في هذه الصيغة هنايا ثمن السيارة يكون معلوم والأقساط تكون معلومة وكلش، يعني حابين يقولوا بلي حلال 100%. واللي حب يزيد يطلع على الأمر هذا يزيد يطلع ويسقسي أحسن. الأقساط الشهرية تكون ثابتة ومحددة مسبقا، هذه من بينها داخلة في المرابحة. فترة السداد من 12 إلى 60 شهر، يعني 5 سنوات، من عام 5 سنين، يعني باش تسلك السيارة تاعك. إمكانية إشراك الزوج أو الزوجة في التمويل إذا كان الراتب أقل من 5 ملايين. إذا كانت انت خدام ومرتك خدامة ولا انت ماكش لاحق باش تشري، يعني الشهرية تاعك ما تفوتش 5 ملايين، ولا الزوجة تاعك حابة تشري ولكن شهرية ما تفوتش 2 ملايين، تقدروا تشاركوا في زوج شهريات وتدفعوا الأقساط تاعكم. يقبلوا دفتر الشيكات، بطاقة الدفع الإلكتروني، خدمة الدفع عبر الإنترنت e-paiement، الخدمة المصرفية عن بعد عبر الكمبيوتر واللوحة الإلكترونية والموبايل، خدمة الرسائل القصيرة البركة. هذه فيما يخص تمويلات عن طريق الشيك أو عن طريق البطاقة البنكية أو. طيب الملف، نجيو لهنا الخانة الملف. عندك أولا نموذج طلب تمويل البركة، راح تملأ نموذج في الاسم واللقب ومعلومات بسيطة، فاتورة أولية شكلية باسم البنك لحساب المستفيد. هنايا دير فاتورة أولية facture proforma، تجيبها من عند الفيات باسم البنك. وعندكم آخر 3 كشوف راتب أو معاش تقاعدي حسب الحالة، يعني les retraités هم يجيبوا les fiches de paie تاعهم، كذلك اللي عندهم راتب يجيبوا ال fiche de paie تاع 3 شهور الاخرى، attestation de RAFA شهادة عمل، وشيك مشطب يعني شيك تباري عليه بالسيارة، نسخة من بطاقة تسجيل الضمان الاجتماعي وما يعادلها، كارت شفاء، كشف الحساب البنكي والحساب البريدي الجاري لمدة 6 أشهر أخيرة. هنا باش يضمنوا زعما بلي راك قاعد تسلك في 6 شهور الاخرين، لازم تجيبها من la poste ولا تجيبها من البنكة اللي تسلك فيه. اكتتاب تأمين شامل للسيارة، هاني من بعد كي يقبلوا لك ال dossier ولا تروح دير اكتتاب تأمين شامل للسيارة l'assurance. إذا كان الزوج شريكا في الشراء فيجب عليه تقديم المستندات المذكورة في النقاط 3 4 5 5 7 6. وش النقاط؟ 3 اللي هي كشوف تاع 3 أكيد تاع الزوج والزوجة، 4 شهادة العمل تاع الزوج والزوجة، 7 كشف الحساب البنكي تاع الزوج والزوجة، بالإضافة إلى نسخة من بطاقة تسجيل الضمان الاجتماعي تاع الزوج والزوجة، نسخة من بطاقة الهوية الوطنية بيومترية ورخصة السياقة سارية المفعول، شهادة الميلاد، شهادة إقامة، صورة شمسية، طابعين بريديا بقيمة 20 دينار جزائري. كيفية الاستفادة من الخدمة، نروحو دوك نروحو للمحاكي ونشوفو. أكمل ملء النموذج. أدناه سنتصل بك لتحديد موعد مع الفرع الأقرب إليك. توجه إلى فرع البركة الأقرب إليك ومعك مستند المذكور. لكن يعني بعد ما شفت دخلت المحاكي هنايا اللي هو هنا، وحطيت المعلومات تاعي، الاسم واللقب والسن والشراع، فرضا أن سعر السيارة مش فرضا هي دير 335 مليون لهنايا، هذه الفيات دوبلو على أساس 335 مليون فيها المواصفات هذه، essence جديدة راكم تشوفوا فيها هذه، الله يبارك سيارة ما شاء الله. يعني درنا المحاكي، سعر الشراء 335 مليون، راتب الشهري الزبون 600، 6 ملايين على أساس 6 ملايين، الزوجة درنا لها صفر، المدة المطلوبة بأشهر 5 سنوات اللي هي تعادل 60 شهر. لما بدينا المحاكاة واش لقينا؟ لقينا بلي التمويل متاح يقدروا يمولوك فقط ب80 مليون، وتسبيقة الزبون تعطيهم نتايا 200، حوالي 200، تقريبا 250 مليون، المدة تسلك على 5 سنين، القسط الشهري 1800، يعني نحيلك 1800 لمدة 5 سنوات، تسلك لهم 80 مليون تاعهم، وسعر البيع يبيعوها لك 360 مليون، يعني تقريبا راح يدي واحد 30 مليون، 30 مليون زيادة في 5 سنوات، مقابل فقط انهم يمولولك 20% من قيمة السيارة. وهذا الشيء اللي أظن يعني واحد اللي يقدر يلم مبلغ 250 مليون، 80 مليون مش راح تضرعه. هذا وش كان جديد في قناة الجديد. من فضلكم إخواني وأعزائي دعمونا، دعموا أخوكم بزر إعجاب، مشاركة، أبونيو، وبارك الله فيكم، ورمضان كريم، وصلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه أفضل الصلاة والسلام، وشكرا.